السلام عليكم. أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد بقناتكم شروحات سوري. طبعا بهذا الفيديو رح نستعرض مع بعضنا طريقة تثبيت أداة نجروك بالطريقة الصحيحة، لأنه في كثير أدوات لما بدك تثبتها تطلب منك تكون مثبت أداة نجروك عشان تشتغل معك هاي الأدوات. وأساسا أداة نجروك هي أداة اختبار اختراق والكثير بيعرفها. طيب، عشان نثبت الأداة وتشتغل معنا جميع الأدوات بدون مشاكل، تابعوا معي الفيديو للنهاية. أول شي يا أخوان راح تكون جميع الأوامر تثبيت الأداة في أول تعليق أو بصندوق الوصف، أو راح تلاقوها بقناتي التليجرام. تمام يا أخوان، عشان ما حدا يقول لي وين الأوامر. طيب، الآن يا أخوان كل اللي بنحتاجه تطبيق تريمكس وبعض الأوامر. طيب، راح نجي أولا ناخذ الأمر الأول واللي هو أمر طيب انستول باكج أو باكج انستول جيت، إنه راح نثبت هاي المكتبة. تمام يا أخوان، راح نعطيها نسخ. نرجع تطبيق تريمكس. طبعا واجهة تريمكس عندي مختلفة عشان ما حدا يقول لي أنا بدي التطبيق اللي عندك أو النسخة اللي عندك، نفس النسخة اللي عندك ولكن أنا مغير الواجهة فقط. تمام يا إخوان، هي نفس النسخة تريمكس. طيب، راح نثبت الأمر الأول، راح نعطيه انتر. تمام يا إخوان، الآن راح نروح نجيب الأمر الثاني واللي هو أمر الأداة أو رابط الأداة. راح نعطيه أيضا نسخ، وراح نعطيه هون بيست وانتر. تمام، هلا تثبتت معي الأداة يا إخوان. عشان نشغلها راح ناخذ الأمر الثاني و SD نجروك، وهون بيست وانتر. تمام يا إخوان. طيب، راح ناخذ الأمر اللي بعده. خليني أشيل هاي. طيب، الآن راح ناخذ الأمر يلي بعده أيضا يا إخوان. عفوا، راح نعطيه هون بيست انتر. طيب، الآن عم تتثبت معي الأداة مثل ما نكون شايفين. طيب، هلا بعد ما طلع لك هاي الواجهة ايش بدك تسوي؟ تعطيه حرف الواي تمام بهذا الشكل، وبتعطيه انتر، وبتنتظر ثواني وراح تتثبت معك الأداة بدون أي مشاكل. لما نلاحظ هون الأداة بلشت تتثبت تماما. تمام. طيب، راح ننتظر إلى حين تخلص الأداة. راح نجيب الأمر اللي بعده واللي هو الأمر الأخير. نعطيه أيضا نسخ، نجي لهون ننتظر إلى حين بعد ما تتثبت معنا الأداة بنثبت الأمر يلي بعده. طيب، الآن يا إخوان راح نحط هذا الأمر اللي نسخناه آخر إشي، راح نعطيه أنتر. ولو ما نلاحظ الآن الأداة اشتغلت معي بدون أي مشاكل. ومبروك عليك، تثبتت أداة نجروك بطريقة جدا بسيطة وسهلة وما واجهنا فيها أي مشاكل. وهذا كان شرح اليوم يا إخوان، كثير بسيط وسهل لتثبيت أداة نجروك على تريمكس. طبعا إن شاء الله بالفيديوهات القادمة راح يكون في شروحات كثير قوية وفيديوهات كثير قوية لأدوات وشروحات عظيمة جدا. فطالب منكم يا اخوان دعمكم ولايك على هذا الفيديو عشان نستمر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.